السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله، وجمعه مباركة عليكم ان شاء الله. اليوم غنقدم معكم، غنشارك معكم القرعة معمره. عندي ثلاثة ديال القرعات، عندي الطون، فرماج محكوك، بصله مشلضه، الملحه، شوية المعدنوس، شوية البزار، زيت العود، بيضه، عندي البطاطا مسلوقة. دابا غتبقاو معايا كيفاش غادي تشوفوا. دابا غادي ندير زيت العود، نمشي على البوطه هنا، غندير زيت العود جوج ديال المعالق، وغندير البصله نشحر شويه. بسم الله. وغادي نقطع القرعة. بغيت مشاركها معكم ولكن التعمار مختلف. بسم الله. دابا بعد ما قطعتها كلشي على هذا الشكل هذا، غادي نبدا نخويها بحال هكا غير بشوية. المهم غادي نخويها كلها. العمارة ديالها تلوحها هذيك اللي فيها ولا كنخليها؟ هذه غادي نديرها مع البصله غير باش نستهلكوا القرعة. القرعة انا حالفه عليها، كتجي على هذا الشكل هذا هكا، تجي بحال على هذا الشكل هذا. ودابا بقاو معايا حتى نكمل كلشي. دابا غادي ندير شوية ديال الملح هنا في الماء. بسم الله. وغادي ندير هاد القرعة هادي اللي خويتها على هاد الشكل هذا، تسلقها 10 ديال الدقائق. بسم الله. الشكل. وداك القلب ديال القرعة قطعته، وهذا غادي نديرو مع البصله. نديرو مع البصله نشحر حتى هو، وغادي ندير الملح. نزيد شوية في الغاز، ندير الزيت، ندير الملحة غير شوية لان عندي الطون الفرماج مالح. غنخليه حتى يتشحر شوية ونرجع معاكم، بقاو معايا. سالقه البطاطا منقياها، نخليها كتبرد. دابا غنقطعها. وهذا الشيء البصله والقرعه ها هي غنطفي عليها، طابت، غنخليها تبرد. وغنقطع البطاطا باش نخلطها مع هذا الشيء، وبقاو معايا. دابا غادي نلوح الطون ملي طاب كلشي، القرعة والبصله. دابا غير يعطي شوية ديال البنه الطون، وغنطفي على البوطه. صافي كلشي واجد ان شاء الله. غندير معدنوس، هذا الشكل هذا. صافي وغندير البطاطا حتى هي، هانتوما. دابا غادي نطفي البوطه وغادي ندير هذا الشيء هنا البطاطا. بسم الله. وبقاو معايا حتى هنا. الحبيبات ديالي، الخليط ديال التعمار ديال القرعة هو هذا. غنزيد عليه بيضة. بسم الله. غنزيد الفرماج محكوك، كتجي زوينة بزاف وعدي، كتجي كتشهي. بسم الله. شوية ديال الملح نتوما غتذوقوا، وغنزيد فيها شوية ديال البزار لان جاتني حلوة هكذا. القرعة بعد ما تسلقات ليا شويه، غير شويه، هيا قلبتها، درت لها هذا الشكل هذا. غندهنها بشوية ديال الزيت من الفوق، قلبتها على وجهها، درنا بشوية الزيت وغنخليها حتى نكمل هذا الخليط هذا. المهم جربوها، راه كتجي زوينة بزاف والله، غير واحد باش يستافد من القرعة ياكلها. شوفي هاد البيضة شحال صفرا ديال les pâtes فاش كيصايبوه. مالك اختي فوقتي ديال الخليط. ها نتوما دابا ها هو واجد، كيجي على هاد الشكل هذا. دابا ما غنزيدو ليه حتى حاجة، صافي. عندي هاد ال moule هذا، القرعة هي هاد الشكل، ها هي طيبة. غادي ناخذ بسم الله. ها نتوما كيفاش كتجي القرعة، كتجي على هاد الشكل هذا. وغادي نديرها دابا، بقاو معايا حتى نعمر كلشي. هيا بعد ما عمرتها كتجي على هاد الشكل هذا. دابا غندخلها للفران 15 دقيقة، بقاو معايا. القرعة بعد ما خرجتها من الفران كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي زوينة بزاف. شوفوا كيفاش كتجي، غادي نقطعها معكم. المهم كتجي طيبة، كتجي زوينة. شوفوا كيفاش كتجي، ها نتوما. بالصحة والراحة. السلام عليكم.